يلا السلام عليكم، يسعد لي مساكم جميع. اليوم صراحة كان غير، بدايته الدراجات ما شاء الله، ولا الدراجات ولا السياكل يا ابو الدراجات ما شاء الله مع قهر رعوم. اليوم العصر متعة غير طبيعية، والمفاجأة كانت اليوم حضور ابو محمد وحضور ابو سعد. يا مرحبا يا مسهلا فيك. الله يبقيك، يعطيك العافية إن شاء الله، ولحظات سعيدة احنا اجتمعنا فيكم. وشكرا جزيلا لكم. وفي بيتين نبى نهديها ابو محمد وهو يستاهل العلوم الغانمه. ما عليك زود، الله يعطيك العافية. يقول في ذمتي ما انسى ولا انسى مراجلك، شهامة ما بعدها من شهامة. يا ابو محمد ما هي غريبة فعايلك، دامت تشل الطيب حب وزعامة. شهامتك تبقى وهذه جمايلك، عز الله بتبقى ليوم القيامة. صح لسانك والنعم فيك ولا عليك زود، الله يعطيك العافية إن شاء الله. تستاهل العلوم الغانمة. الله يوفقك، ما عليك زود إن شاء الله، هذا من طيبك ومن طيب أصلكم.